السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. إمام عاشور يهدد الزمالك قبل كأس السوبر المصري خلال جلسته مع كولر، ما القصة؟ وعد إمام عاشور لاعب الفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي جهازه الفني بقيادة السويسري مارسيل كولر بالعودة من جديد للتألق مع القلعة الحمراء المقرر إقامتها في الإمارات في الفترة من 20 إلى 24 من شهر أكتوبر الجاري، حيث وعد الجهاز الفني بهز شباك الزمالك في حالة مواجهته في البطولة في المباراة النهائية حال تخطيه بيراميدز وفوز الأهلي على سيراميكا كليوباترا في نصف نهائي البطولة. وعقد كولر جلسة مع إمام عاشور خلال ساعات ماضية مطالبا من اللاعب التركيز الشديد في الوقت الحالي من أجل استعادة مستواه المعروف عنه سريعا ومحو الصورة السلبية التي كونها الجمهور عنه بعد خسارة لقب السوبر الأفريقي أمام الزمالك بنتيجة 4-3 بركلات ترجيح بعد انتهاء الوقت الأصلي بالتعادل 1-1. ووعد إمام عاشور كولر بأنه سيكون سببا رئيسيا في تتويج الفريق بلقب السوبر المصري، كما أكد له حال صعود الزمالك والأهلي في نهائي كأس السوبر المصري سيقوم بهز شباك الزمالك ومن أجل مصالحة الجماهير الحمراء بعد خسارة لقب السوبر الأفريقي. ووجه إمام عاشور رسالة إلى كولر في آخر الجلسة بأن تركيز الآن فقط داخل المستطيل الأخضر، إنه تعلم من درس الماضي واعلم بأنه كان مقصرا في بعض الأوقات، ولكن الآن هو في قمة تركيزه لعودة البطولات من جديد للنادي الأهلي بعد خسارة السوبر الأفريقي. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا على حسن الاستماع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.